مريم الدباغ تقول عندها برنامج bientôt على بيا تي في، نتمنى لها طبعا النجاح. برنامج حواري one to one. من بين الاسئله، هل باش يحضروا معاك des rappeurs؟ تقبل يحضروا معاك فنانين وكل؟ قالت فما البعض اللي يحب يجي واللي انا اصحابه معاه يجي مرحبا، اللي ما نعرفوش ما فماش علاش يجي. لو تم دعوتك سي اكرم ماك؟ والله شوف خويا الغالي، سؤال فخ. لا، انا حنشوفوا البرنامج ونشوفوا شنو هو. انا ما نحبش نحط العصا في العجله، ولا الانسان راه جاتها proposition ربي معاه. يجب خاطر انا انت تعرف، انت ولد ال domaine وتعرف راهو خدمتكم صعيبه، خدمة يحب لها expérience ويحب لها aussi غرام ومحبه، مش كل واحد يعمل. وخدمتنا تخلينا نفيقوا بشكون يحب يراوغك في الاجابة وما يجاوبكش. لا، مش لا، انا اجي نكلمك حاجه، شوف. يحضر. انا شوف، انا مريم الدباغ، محمد علي الصباغ، tant que يبدا اذا المحتوى عجبني ولقيت فيه روحي نحضر، ما يهمنيش شكون، اعطيني انا المحتوى. شكون المنشط الثاني؟ والله ما نعرف سميت، اما خويا اذا يبداش فهمتي ولا لا، الله يرحمه وينعمه وتقوم نجيب الخطاب اللي هو اخ من اقوى ما خرج تونس. اذا الله يرحمه وينعمه نجيب الخطاب وما ادراك، يعمل برنامج يكون برنامج نحسه اللي هو تكركيره، ما نمشيلوش. ما يزيدنيش ما ما يزيدنيش، يعطيك الصحة. donc ربي معاها، ان شاء الله يكون البرنامج هذا اللي مش تقبل فيه وترفض فيه وتحط فيه هي وكذا يكون برنامج وماذا بيا. خاطر اجي نكلمك حاجه، نعطيها نصيحة اختي، خاطر انا خدمت معاها، راهي تعطي في image هذيك، راهي انا شفتها بنت بابلا راه وانا الصورة يمكن بعيد على الصوره. لا، انا ماني قلتها مرة حتى في فيديو live كي الناس كنت تسب، قلت لهم ثبتوا، راهي تخدم في خدمتها هي ما اما راهو الانسانة انسانه نعرفها، انسانه طيبه، انسانه يلزم تفهم حاجه، اللي اذا قادمة على برنامج فني يلزمك تكون حبيبه الناس الكل. شفتوا ال interview ظهر؟ لا لا والله ما سمعت، ما شفتوش على الفيسبوك. على الفيسبوك عرضوك عناوين. عرضوك عناوين exactement. مثلا تقول محمد جبالي ما نعرفوش، لطفي بوشناق. كيفاش؟ سامحني توا، سامحني الاستاذ محمد جبالي ما تعرفوش توا. ريت هذيك علاش انا نعذرها، elle est بالحق راه elle est naïve cette fille، elle est très intelligente mais elle est très naïve. ذيك علاش انا وراها ماهيش خايبه، معناها ما فهمتش علاش انا كي قبلت الدباغ في ال privé، قبلت خدمنا مع بعضنا نحن في مسلسل، c'est quelqu'un de très sympathique، quelqu'un de serviable، حنينه. بعد l'image بالكش هذاك معون الصنعه، ربي معاه وكهو. اما اذا قابل على برنامج نتاع فنانين يلزمها تكون حبيبه وصحابه الفنانين، شكون يجيها. صحيح، هذا هو، لازم فما تعامل، فما دبلوماسيه. bien sûr، bien sûr.